مساء الورد، مساء الفل والياسمين على أحلى وأغلى متتبعات عندي في قناتي. حبيت نشكركم بزاف بزاف على دعمكم وعلى محبتكم وعلى تواصلكم الدائم معي. حبيت نقول للمشتركات جداد مرحبا بكم وأهلا وسهلا في قناتي. لهنا كما كنتم تشوفوا بديت معاكم يومياتي. هنا أخذت الأولاد والوالدة وحبينا نتمشاو، كنا صلينا المغرب وقررت أنا والوالدة نروح نتمشاو. وصلنا نيستو لأنه عامل تخفيضات، نيستو كما تعرفوا ديما يعمل تخفيضات هبال. هنا على البيجامات، هنا ديتكم ال collection جديد كما كنتم تشوفوا. لهنا على العبايات، على les sacs، على البيجامات، راني نصور لكم لقطة بلقطة. ولهنا كما كنتم تشوفوا اللون الأحمر لأنه قرب le 14 فيفري كما تعرفوا عيد الحب، وحنا ما عندناش هاد الشغلات المسلمين وكل شيء، فهم يحبوا يتفائلوا بهذه الشغلات. ولهنا راني نوري لكم في هذه الأطقم الخاصة أو الخاصين بالمحجبات، كل واحدة محجبة نقولها تروح لنيستو راهم عاملين تخفيضات. ولهنا جيت لل section اللي نحبو انا بزاف، ولا ال collection اللي نحبو انا بزاف، les sacs راهم عاملين فيه تخفيضات هبال، وعجبتني يعني صراحة هذا ال collection الجديد اللي راهم جابوه، خاصة هذا اللي راني نوريكم فيه. انا ما عنديش هذا style منه، فحبيت نوريكم لقطة بلقطة. يعني كما راكم تشوفوا لهنا les pochettes، كما راكم تشوفوا هنا pochettes عجبوني ثاني، كاين les portefeuilles، les porte-monnaie، حوايج بزاف راه عامل عليها نيستو تخفيضات كما راكم تشوفوا. نوريكم في كلش. ولهنا ميرال قالت لي ماما حبيت ناخذ sac، لانه ميرال تعشق في الشنط او في les sacs كيما انا، تحب ال sac بزاف، وراهي تقول لي ماما انا ناخذ هذا، وانا نقولها ادي هذا خير، هذا عجبني انا بزاف، وهي تناقش فيا. وبعد ما خلصنا من les sacs وكل شيء جيت لهنا ناخذ شوية سمك. كنت اخترت شوية كروفات واخترت كذلك السمك وعطيته لهم ينقوه لي. وبعدين رجعت للدار، كنت متشهيه صراحة les tartelettes، عملت ال tartelettes. وهنا كما راكم تشوفون نحضر في la crème pâtissière، كما راكم تشوفوا هنا شريتها جاهزة. صراحة انا متعوده نحضرها بالبيض وكل شيء، mais كما نقول لك استسهلت شوية، فشريت la crème pâtissière وعملتها في البيت. ولهنا كنت عملت les tartelettes كما راكم تشوفوا، حمرتهم عطرتهم. اللي تحب الوصفة تكتب لي من تحت وانا نحط لها الوصفة نتاع les tartelettes. ولهنا شوفوا كيفاش جاو بعد ما عمرتهم، صراحة جاو هبال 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 هبال، جاو بنان بزاف بزاف بزاف. انا كنت متشهيتهم، صار لي فترة وانا نقول نوض نعمل les tartelettes، وكنت كسلانه كسلانه خاصة مع التربية مع ال bébé جديد، وصرت نتعب بزاف. حتى لو تلاحظوني مانيش نحط في الفيديوهات بزاف. ولهنا هذا الثاني يوم، نضت مع الصباح، حبيت نحضر معكم كيكات صغار بنفس les moules تاع les tartelettes. لهنا قلت خليني نعمل، الاولاد كانوا عطله، فحضرت لهم هذا les tartelettes او هذه الكيكات الصغار عفوا في هذوك les moules. كما كنتم تشوفوا حطيت كل شيء في راح نميكسيه في هذا ال batteuse هذا. وكما كنتم تشوفوا حطيت البيض، حطيت السكر، وهي سهلة الوصفة، تبعوا الفيديو للأخير.